جوجو. نعم. يعني عم تستفزني يعني لانه عملنا مشكلة؟ والله العظيم بتطلق وما في تنام بالبيت اذا ما بتنزل هلا مثل شاطر بتجيب غيره. والله العظيم لاقول لختشيبي خليه يجي يدقك قتله يموتك فيها. يا حمارة انا صرت جوزك. ايه عادي اصلا ما بحط مكياج. هلا هيك انت بتحبني؟ ايه قوم خدني.